قالوا مرا، قالوا ايه، قالوا كيفاش نديروا؟ قالوا غنقلبوا عليها ونسهروا ونقلبوا عليها حتى نلقاوها هاد الدنيا، ومني نلقاوها كل واحد منا يطلب منها داكشي اللي بغا. خويو هاد البلاد ويعمروا هاد البلاد، يخويو هاد البلاد ويعمروا هاد البلاد. حتى جاو لواحد البلاصة داهم النعاس نعسوا. اليهودي ضرباتو الفيقه، ناض بكري، خلى المسلم ناعس والنصراني ناعس والدم غادي. كيتلاقى مع الدنيا مرا: صباح الخير، لاباس بخير، فين غادي؟ قال لها كنقلب على الدنيا. قالت له هي انا، مالك اش خصك؟ قال لي انا بغيت تعطيني التجاره. قالت له رايديك، سير التجارة فهي اليك. واش كاين اللي يقضي على اليهود في التجارة؟ العالم كاينش اللي يقضي عليهم. النصراني ضرباتو الفقه، لقى اليهودي ما كاين، خلى المسلم ناعس وناض. حتى هو كيقلب، جري جري جري، تلاقى مع الدنيا: صباح الخير، لاباس، كي داير، بخير، فين غادي؟ قال لها كنقلب على الدنيا. قالت له هي انا، اش خصك؟ قال لها بغيت التجاره. قالت له التجارة داها اليهودي. قال لها والله الا ما عطيني غير الصنعه. قالت له راه يديك، الصناعة فهي اليك. كاين اللي يقضي على النصارى في الصناعه؟ غادي ولد القحبه، وانا طالعه الشمس عاد جاي كيجري. اتلاقى معاها: صباح الخير، لاباس، فين غادي؟ قال لها كنقلب على الدنيا. قالت له هي انا، سلمي دغيا، اش بغيتي؟ قال لها التجاره. قالت له داها اليهودي. قال لها اعطينا هي السلعة نضربو جماله. قالت له داها النصراني. قال لها لا الا ما عطينا هي شي حوية في هاد الصباح. قالت له انت هي راه يديك، سير فهي اليك. كان هاد الحوار راه هادشي اللي عطاتنا الدنيا في حقنا حنا. النصارى كاع تيصوروا العاقه ويجيو هنا يتحووا. كاين اللي تيسحبوا النصارى، قال ليه مراكش راه كيجيو الطبيعة القلاوي، وكل ما الحوايج طلع لك شي واحد. ايه هي اللي كاينه الشريف. واحد جوج النصارى شادينهم واحد جوج العروبية كيحويو فيهم، واحد تيحوي في واحد النصراني هنا والاخر تيحوي هنا. هذاك العروبي خدام تيحوي هو يعيط على صاحبه: او كبور. الاخر كيحوي قال له ما قال له هادو اللي كنحوي واش ما عرفتيهمش؟ قال لي هذاك لا، وقال لي راه هادو هما اللي كانوا مستعمريننا. والاخر كيحوي قال لي وظريفين ودي، علاش شنو عليهم؟ علاش علاش؟ هذا باير يحوي، يبقى الاستعمار هنا.